السلام عليكم. النهاردة هنتكلم عن حاجة مهمة جدا: فيروسات الفدية، فيروس الرانسوم وير. ده واحد من أخطر الفيروسات اللي ممكن تصيب جهازك، حاجة اسمها رانسوم وير أو بالعربي فيروسات الفدية. ازاي نحمي نفسنا منه وهو أصلا بيعمل ايه؟ أول حاجة، فيروس الفدية باختصار ده نوع من أنواع البرامج الضارة، بيتارجت وبيستهدف الملفات الحساسة على جهازك، بيعمل لها تشفير ويخلي الوصول ليها مستحيل من غير مفتاح فك التشفير. بعدين الشخص اللي عمل الفيروس ده بيطلب منك مبلغ مالي، غالبا بيكون بعملة زي البيتكوين، علشان يبعت لك الكي بتاعه وتبعت له عليه من غير ما تقدر تتتبعه. يعني من الآخر كده، يا تدفع يا ملفاتك تضيع. ده بيخلي الموضوع صعب، بالذات لو انت عندك ملفات مهمة. ازاي بيحصل الهجوم ده؟ بيدخل الفيروس على جهازك عن طريق يا إما إيميل موجود في السبام، أو إيميل مشبوه، أو مواقع غير آمنة، أو إنك نزلت برنامج أو كراك من على ويب سايت مش معروف، أو حتى ممكن ساعات عن طريق الإعلانات المزعجة اللي بتظهر أحيانا على مواقع كتير. طيب إزاي تحمي جهازك من فيروس الفدية؟ أول حاجة وأهم حاجة إن دايما يكون عندك باك اب أو نسخة احتياطية من البيانات بتاعتك على هارد ديسك خارجي، أو على فلاشة، أو على كلاود، بحيث إن لو جهازك اتعرض للفيروس تقدر ترجع البيانات. تقدر تستخدم دروب بوكس، جوجل درايف، وحاجات تانية كتير. حاجة تانية إن أنت تعمل أبديت للبرامج بتاعتك وللنظام التشغيل أول بأول، وإن أنت تستخدم أنتي فيروس قوي. وخلي بالك من الإيميلات والمسجات والرسائل المشبوهة، اوعى تفتحها، اوعى تفتح أي لينك، اوعى تنزل أي ملف من حتة أنت مش متأكد منها. واهم حاجة ان دايما يكون عندك كلمة سر قوية على كل الاكونتس بتاعتك وعلى كل حساباتك، وتستخدم التحقق بخطوتين two factor authentication، وتبقى رابطه برقم تليفونك. في الاخر احب اقول لكم إن فيروس الرانسوم وير او فيروس الفدية بيعتمد ان انت تنزل حاجة او تفتح حاجة، فدايما خليك مصحصح ومركز انت بتنزل ايه وبتفتح ايه. وبس كده، مع السلامة.